اموت على ربه، ابو بناتي. هو هم منتسب خطيه بدفاع المدني منتسب. ايه. مو عشرة امي، عشرة عشرة، انا وياه عشرة، يعني انا وياه صار لي 50 سنه. يعني اكو مرة ما تحب رجلها على 50 سنه؟ تاريخ. الحمد لله، الحمد لله. اكو عركة صارت وياها؟ حتى اشترى لي سياره. لا والله؟ والله. شنو؟ Sportage 18. هسه بجديد اشترى ليش؟ لا، صار سنتين. ومنو؟ ابو هناء. تحياتنا ابو هناء. الله يسلمك. Sportage 2018؟ شلون؟ اشترى Sportage. اي Sportage. شنو المناسبة؟ ماكو مناسبه. بدون مناسبة؟ بدون مناسبه. اكو عركة صارت بيناتكم، شنو هي؟ نصالح ورا ساعتين. ولا ساعة. اي اقوى عركة صارت؟ الغيرة الغيرة. مالتي عليه. اي. ذكرتي شيء مرة بتليفونه هاي؟ لا والله، هن يتحارشن. يتحارشن. اي. اللي طبعا عليه. هن اي، بس خطيه لا حضر حضر. هو يحضر؟ هو يحضر. لا لا، ما أنا لهنا أوقف المقطع. على راسي أم هاني وأبو هاني. تدري ليش على راسي؟ لأن قلت أنا ما ألعب بالموبايل. تحياتي إلك، بالقرآن انت امرأة تخلين على الراس. اكو نسوان جسرات يتجسرن على موبايل رجلهن ولعبن بيه بسكوت بسكوت، بس انت بهاي كلمتك على الراس وكفو والنعم منك، وربي يحفظكم ويسعدكم بحياتكم ان شاء الله.